نشا لبنان ونبني أين نشا لبنان. وقرى وقرى من سمرد في جدار الغمام زرقاء، إذا تخطينا مسرح الشمس يعكسن بلادي على حدود السماء. ونبني ونبني أين نشا لبنان، ونبني ونبني أين نشا لبنان. لبنان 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 يا لبنان. سوف نبقى يشاء أو لا يشاء الغير. فاصمت يا لبنان، اصمت يا لبنان. ما بك وهن فاصمت يا لبنان. لبنان لبنان سوف نبقى، وما من حق ولم نبقى نحن. فاصمت لبنان ونبني أن نشا لبنان، ونبني أن نشا لبنان. في حنايانا وجوه صاعق
قالوا اختلفنا واصطفتنا واحترفنا الاختلاف، لكنك المجهول قل من أنت حتى تستوي فينا الذئاب مع الخراف. حضر الجميع، غاب الجميع. يا سيد القصر الذي لا نستطيع أن نرفضه أو نقبله، في حقل أمتنا سنابل من صقيع والكل يبغي الدفاع إلا السنبلة. يا سيد القصر، يا سيد القصر الذي رسمت ملامح وجهه خطب الحماسة، رهنته للكرسي أحلام الرئاسة، وتنبأوا عنه عرفوه قبل مجيئه فمجيئه بطلائع المتضلعين من الفراسة. سجنوه في دول الجوار، ومع اتفاق أو نفاق بيننا قالوا القرار تخطه دول الكبار. نحن الصغار بموطن يدمي تصبرنا الكبار، هم أقنعونا فاقتنعنا أننا مثل الغبار. أطفالنا جاعوا وناموا يحلمون مع الخريف أن الرغيف لا يستلذ الطعم فيه ليس يؤكل في النهار إن لم يمر وقبل أن نلقاه في دول الجوار. يا سيد القصر السعيد، يا سيد القصر البعيد البعيد، إن السياسة علم وفن في النفاق، والكل ينتظر الرفاق إلا الرئاسة. ربما أعمل حجارا وعتالا وكناس شوارع،
ربما أبحث في روث مواشي عن حدود، ربما أحمد عريان وجائع، يعدو الشمس لكن لن أساوم، وإلى آخر نبض في عروقي سأقاوم. ربما تسلم آخر شبر من تراب، ربما تطعمني السجن شبابي، ربما تسطو على ميراث جدي من أثاث وأواني وخوالي، ربما تطلق أشعاري وكتبي، ربما تطعم لحمي لكلابي، ربما تبقى على قريتنا ناموس رعبي. يا عدو الشمس لكن لن أساوم، وإلى آخر نبض في عروقي سأقاوم. ربما تطفئ في أي شغلة، ربما أحرم من أمي قبلة، ربما يشتم شعري وأبي طفل وطفل، ربما تكمن من نطول أحلامي غفلة، ربما زيف تاريخي جبان وخرافي مولى، ربما تكلم أطفالي بيوم دريدي بدلة، ربما تهدو أصحابي بوجه مستعار، ربما ترفع من حولي جدارا وجدارا وجدارا، ربما تصيب أيامي على رؤيا مذلة. يا عدو الشمس لكن لن أساوم، وإلى آخر نبض في عروقي سأقاوم. يا عدو الشمس، يا عدو الشمس، في الميناء زينات وتلويح مشاعر وزغاريد وبهجة وهتافات وضجر، والأناشيد الحماسية وهج في الحلاجر، وعلى الأفق شراع يتحدى الريح واللج ويجتاز المخاطر في بحر للضياع إنسان مهاجر، ولعينيها وعيني يمينا يمينا لن أساوم، سأقاوم سأقاوم سأقاوم. أيها المارون بين الكلمات العابرة، احملوا أسماءكم وانصرفوا، واسحبوا ساعاتكم من وقتنا وانصرفوا، وخذوا ما شئتم من زرقة البحر ورمل الفاكهة، وخذوا ما شئتم من صور كي تعرفوا أنكم لن تعرفوا، فيبني حجر من أرضنا سقف السماء. أيها المارون بين الكلمات العابرة، منكم السيف ومنا دمنا، منكم الفولاذ والنار ومنا لحمنا، منكم دبابة أخرى ومنا حجر، منكم قنبلة الغاز ومنا المطر، وعلينا ما عليكم من زمان وهواء، وعلينا نحن أن نحبس ورد الشهداء، وعلينا نحن أن نحيا، وعلينا نحن أن نحيا كما نحن نشاء. أيها المارون بين الكلمات العابرة، آن أن تنصرفوا، فلنا في أرضنا ما نعبد، ولنا الماضي، ولنا صوت الحياة الأول، ولنا الحاضر والحاضر والمستقبل، ولنا الدنيا هنا والآخرة. فاخرجوا من أرضنا، من بلدنا، من بحرنا، من بلدنا، من ربنا، من رزقنا، من كل شيء. واخرجوا من ذكريات الذاكرة أيما ما هنا بيننا. لا لا تعد العشرة، يوم الحساب فاتكم، وبعثرت أوقاتكم أرقامها المبعثرة، فلا تعد العشرة. فحروا وعللوا وقاتلوا، لا تسألوا، لا تقبلوا، لا تعرؤوا بالدمعة المفاجئة، ولا تعودوا العشرة. فاقتحموا وانتحموا، وأخطئوا واتهموا، ما دام في الدنيا لكم قاض بما ترون حقا وعدناكم. ونحن لسنا غير اسطوانه مكرره،
أقوالنا في عرفكم مزورة، وجدتنا مزورون، وأمنا مزورة، ولتخشي الأحلام ولتخشي الأحلام الكابوس، وتخشي الألفاظ القاموسية، وتخشي البيوت والورشات والمزارع، وتخشي المحنة وال